لنا لفئة نجمة الغناء العربي لعام 2013، والموجودة معنا طبعا عم تستعد لأداء أجمل أغانيها على مسرح صالة السفرة. النجمة الكبيرة منحبها كتير بلبنان، بتقدمها السفيرة ميرا الظاهر والإعلامي بلال العربي. مساء الخير، مساء الحب، مساء الورد. أرحب بالضيوف الكرام وأرحب أيضا بالجمهور اللي بيشاهدنا عبر قنوات روتانا الـ LBC وتلفزيون المستقبل. مقابل الحرب حب، ومقابل العنف شعر وموسيقى، ومقابل أصوات القنابل أصوات رائعة وأغنيات يرددها الناس في العالم العربي من محيطه إلى خليجه. يسعدنا ويشرفنا الليلة أن نقدم جائزة نجمة الغناء العربي للعام 2013. معادلتها سهلة وصعبة في نفس الوقت. ألبوم كل سنتين مش كل سنة، بتغني بصوتها وبصوتها فقط، مش مثل غيرها عفوية بكل شيء، في الأداء، بشخصيتها، خاصة بطلتها الأخيرة في برنامج The Voice بنسخته العربية. نرحب بنجمة آيا ليل اللي عاشت في ليل كل العشاق، النجمة العربية شيرين عبد الوهاب. الجديد المميز والألبوم الأكثر تميز، نجمة بكل المقاييس وطلة بكل المقاييس أيضا، ما شاء الله عليك. نجمة كبيرة في العالم العربي شيرين عبد الوهاب، أهلا وسهلا فيك بصالة السفرة بكازينو لبنان. شكرا، أنا سعيدة جدا إن أنا موجودة النهاردة وسطكم، وسط أكبر فنانين في الوطن العربي، أكتر ناس بتسعدنا. مبسوطة أني موجودة وسط الإعلاميين والصحفيين اللي موجودين النهاردة، مبسوطة أني بتكرم على تعب وعلى شغل سهرت عليه أنا وناس كتير بيساعدوني، منهم مستشاري الفني أستاذ ياسر خليل. و أنا ممكن أديك الحتة اللي فوق دي بس، عشان الحقيقة هو بقاله سنتين تعبان معايا، فالحمد لله أن الألبوم عجبكم، والحمد لله أن دايما The Voice لما بتتابعونا بتضحكوا وبتتبسطوا، وقد إيه قربني منكم برنامج The Voice، وأنا سعيدة جدا ومتشكرة جدا أن أنا النهاردة شفت ناس الحقيقة زي الفنانة الكبيرة تقلى شمعون، أنا عايزة أسمع لها تحية كبيرة جدا. حقيقة أسعدتنا هي والفنانة الكبيرة نيلي كريم، والفنانة أحلام طبعا، والفنانة نونو الزغبي حبيبة قلبي طبعا، الملك احلام وكارول. وعايزه اقول ان انا مبسوطه كمان ان تامر حسني موجود، رفيق نجاحي. وعايزه اقول لمحمد عساف شكرا ان انت ما بتسالش عليا، ميرسي. شكرا كل ماركس وانتم طيبين، وبشكر الفانز وبشكر لجنه الماركس دور، متشكره جدا. وبعدين بقى بقلة النوم،
شيرين عبد الوهاب، ومكملين معكم مشاهدي تلفزيون مستقبل ومحطات روتانا والال بي سي بحفل ال14 للميركس دور من كازينو لبنان مع مزيد من الجوائز.